سلام البنات، قولوا لي كيف جاكم الفيديو اللي لحت قبل. الفيديوهات كاملين قولوا لي في ال commentaire كيف جاوكم، واش تبغيوني نزيد لكم بحال الفيديوهات. وراه ان شاء الله باقا غير نقاد التليفون ديالي نحط لكم التوجات ديال الاسبوع، ديال les cadeaux اللي كانوا نشوفو داكشي اللي كنت نشارك معاكم قبل. البنات ما تنساونيش من abonner و subscribe و like وبارطاجيو مع الناس اللي كتعرفوا باش تزيد تكبر لينا القناه. قلت لكم البنات اليوم عندي نهار مشارجي، اليوم خصني ندوش لولادي حيتاش وخصني نجمع الحوايج ديالي، حيت ان شاء الله في العشية غادي نمشي نبات عند ماما. غدا ان شاء الله غادي نمشيو لبوزنيقه ندوزو فيها واحد يومين، وغير خصني نمشي نبات تما، ما غيصلحش ليا حتى الصباح عاد نوض ونمشي. الا بقيت الصباح خصني نفيق مع 6 الصباح، داكشي علاش غنمشي ان شاء الله نبات تما. ايوا وغدا نشدو الطريق. الا بقيت الصباح خصني نفيق مع 6 الصباح، داكشي علاش غنمشي ان شاء الله نبات تما. ايوا وغدا نشدو الطريق. في الفيديو اللي قبل راه كنت وريتكم شنو كنحتاج ملي كنكون غادا للبحر، الحوايج ديال الوليدات شنو كيخصني وداكشي، وشنو كنت ديت معايا وشنو وجدت. دابا عاوتاني غادي خصني نعاود نوجد. هو الماكلة ما غاديش نديها معايا، ماشي ما غاديش نديها معايا زعما غنشريها واجدة، زعما غير ديك المرة كنت صايب بيتزا حيت مشيت من داري. دابا ما غادي نقدر نصايب والو، يعني غادي ناخذ داكشي واجد وداكشي ديال السقاطه ناخذو من البيمو هذا ونشدو الطريق ان شاء الله. يعني غادي نجمع غير ال sac فيه غير حوايج البحر والحوايج ديال بنتي لا وسخات ولا شي حاجة. ويا البنات كيف العادة نبداو بحوايج البنية هي الاولى. هذه اللبيسه اللي غتمشي بها survêt اديداس، جوج فوطات وال bavoir طريبيش. هادشي زعما اللي غتلبس اليوم فاش غنكون غادا نلبس عند ماما. هادي البيسه تلبسها في الصباح ان شاء الله، حيت حنا معروضين للفطور عاد باش غنشدو طريق البحر. تلبس هادي، وهادي ديتها ليها secours. هاديك سيوه كتبان لكم، ديتها ليها secours لا توسخ الحويجات هي وهذا ديالها. جنيد ديت ليه هاد اللبيسه تريكو نصكم والشورت ديالو هي اللي لبس. عرفتو داك الفيديو قلت لكم غادا خاصني هوندا للبحر. دابا راه غادا بثلاثة السيكان، غادا بهاد ال sac à dos اللي غندير ليه فيها الحوايج ديالها، عاد باش هذا اللي كندي معايا للبحر، عاد باش هاد ال sac اللي غيكونوا فيه حوايجنا ديال البحر. المهم حوايجها هي غنديرو لهم بوحدها. انا مبغيتش ندي داك ال sac ديالها الكبير، هذاك كبير بزاف وغادي يتكرفس ليا بالرمله. هذاك تنكون غادا مسافرة ان شاء الله عاد باش نهزو. donc هنا فيه غير الحوايج ديالها، غنزيدها غير ال couche lingettes بيبونتين والحليب وداك الشيء راه كنديرو لها في ال sac الاخر. هنا غندير البوركيني ديالي وديال جنيد، خصني نسدو الطربوش ديالو الفوطات. وما ديتش معايا الحوايج بزاف، ونقول لك ثلاثة السيكان وماشي الحوايج بزاف. جنيد اللي خصني نزيدو لبسه وحده لا يوسخها ليا ولا شي حاجة، خصني نزيد ليه وحده اخرى نديها ليه معايا. صافي غيبقى خصني غير ال biberon والحليب، هذوك حتى كنبغي نخرج عاد باش كنحطهم ليها في ال sac. وبما اننا غادي للبحر اختاريت نلبس هاد الكسيوه هادي ومعاها هاد البوليرو مزيانه. وهنا غنكونوا صافي جمعت كلشي ديالنا. ايوا هذا sac à dos، هذا غنمشي دايرة في ظهري، وهذا المهم هادو راه بجوج ديال بنتي يقولوا بجوج ومديره لهم فيه الحوايج ديالها، ولكن هذا فيه حتى شي حاجة ديالتي انا. هذا وهذا وهذا اللي غنديهم انا للبحر. صافي انا غنكون جمعت كاع الحوايج. وجنيد كيف قلت لكم راه زدتو لبسه اخرى، وتا هي زدتها لبسه، رديت لها معايا ثلاثة اللبسات، ولكن واخا كنبقى حتى لاخر لحظة وكنخاف، ديما في اخر لحظة كنعاود نزيدها لبسه، كنخاف لا تزيد توسخ ليا حوايجها، والله ما ندي بالزايد ولا نولي خاصيني الحوايج. دابا من مورا ما جمعت الحوايج غنوض ان شاء الله باش نلبسهم حوايجهم، ايوا ونوض نشد الطريق باش نمشي لدارنا ان شاء الله. عرفتوا البنات، بعد ما حتى كتقولي صافي راك كملتي كلشي، انا جنيد قال لك مبغاش ديك اللبسه اللي درت ليه، قال لك بغا يلبس هادي، ياك ماشي مشكل، غندير ليه حتى الاخرى، غنديهم ليه بجوج. وراجل قال لي واش انت غادا راحله، قال لي نقص الصيكان. دابا هاد الحوايج اللي هنا غنحيد هاد ال sac، غنديرهم في ال sac الاخر وصافي، غندي هذاك sac à dos وال sac الاخر ديال البحر. البنات شوفوا شنو لقيت راسي ناسيه، هادي ديال الماكلة نسيتها، عرفتي حتى كنت غنخرج وانا نتفكرها ورجعت عاودت هزيتها. البنات كنت قلت لكم ما غندي معايا والو، ايوا راه ناض صايبت هادشي، ديت الروز والبطاطا مسلوقة وخيزو، حتى الروز مسلوق، هادي بصله، هذا الدنجال والطون. راكم عارفين ملي كيكونوا عندكم الوليدات كبار وصغار ضروري كيبغيوك تدي معاك الماكله. قلنا اليوم حتى تما ونشريو، قال لك غدي، ما ربنا ما نلقاوش شي حاجة من داكشي اللي كيعجبنا. ايوا اضطريت نوض نصايب هادشي. صباح الخير البنات، حنا دابا جينا نفطروا في مارينا جوز. تشوفوا هنا المنظر في الصباح حدا البحر زوين، الدنيا ما عمرش بزاف، اللي بغى يجي يتريني. عرفتوا بعدا انا اش دارت ليا بنتي في الصباح؟ حتى صافي لبست حوايجي غادي نخرج وهي دير ليا واحد الفضيحة، ردات عليا كاملة كاع حوايجي عمرتهم ليا وعاودت رجعت من جديد. راه زعما اللي عندو الدراري الصغار ما خصو كاع يخرج. شوفوا البنات هاد الفريخات راه موالفين كيكونوا طالقينهم، اليوم راه حبسوهم على قبلي عرفوني كنخاف من الفراخ وما يحبسوهم. حنا دابا جالسين كنتسناو باش نفطروا ان شاء الله، عاد باش غنشوف الرولات فين نحط بنتي، خليتهم في الطوموبيل ودابا غادي نبقى هزاها بحال هكا. بغيت ندور لكم الكاميرا تشوفوا، ولكن كاينين الناس. شفتوا كان هنا جابوا لينا المنيو باش نختاروا، عرفتوا كاين الفريخات محال الصوت غادي يتسمع مزيان. حنا جينا باش غناخدو الفطور ان شاء الله. انا اختاريت هذا مارينا big breakfast. كاين دابا ندوزو شمالي. شمالي. في الاخر حنا خدينا هذا وخدينا البلدي، ما بقيناش خدينا الشمالي. خديت البلدي وخديت مارينا، هو هذا الفطور بلدي. هانتوما شوفوا شنو فيه لبان ليكم، فيه الملوي، البغرير، البطبوط، الطاجين مخليع بالبيض، تشكيلات خبز مارينا، زيت الزيتون، الزبدة، العسل، المهم الى اخره. وديال مارينا فيه التوست محمص، البيض حسب الرغبة، شرائح لحم مقدد. المهم البنات راه غتسمعوا شوية الصداع ولكن ماشي مشكل. صافي حنا اختارينا، دابا كيفرق علينا الدري، كيفرق علينا ورقة الامتحان. نعم جوني، واخا دابا نجبدهم لك. يلا فرقوا علينا هادو، يلا فرقوا علينا دابا الماء و jus d'orange. المهم راه ال biberon ديال عهد ديما معانا. دابا خرجنا باش نمشيو في حالنا. كاينه الشمس عاوتاني، يلا بدات كتشعشع. المرصد ديال المحمدية، الوكالة الوطنية للموانئ. هنا les restaurants ديال الحوت كاينين هنايا، بحال الناس اللي جاو يتبحروا بغاو يجيو يتغداو. المتحدث باسم الحرس قال إن استراتيجيتهم الحالية هي السيطرة على هذا المضيق إلى أن يتم قبول حنا دابا راه في المحمدية ولكن غادي للوجهه ديال بوزنيقه. أصبح الآن فعليا ساحة حرب بالنسبة لهم وليس مجرد ممر مائي، وفق ما نقل عنه التلفزيون الرسمي الإيراني. في سياق متصل، وصفت الهجمات التي تستهدف سفنا تجارية في البحر الأسود، وأضاف لا، لا، ما غاديش على هذيك. هادشي الشارع راه فين كاين ال train. بعد أن ثارت الهجمات تطال كل السفن التجارية من دون تمييز. هذا ونددت القرار قبل أيام. إيه، كاينه صاكا حتى هنايا في المحمديه، صاكا. البحر الأسود والسادة عائدتين إلى شركتين تركيتين، ما أسفر عن إصابات. مالك du sandwich. هنا راه كاين واحد الشارع وواحد الزنيقه فيها بزاف ديال les restaurants. خدت هنا حيت الاخرى فيها عامره، فيها البارحة أن التأهل إلى بزاف ديال كأس العالم للسيدات 2027 بالبرازيل هو ولكن ثمرة حسن، نهار اللي ما يكونش البحر مشروع غنمشي تطوير كرة لسليمان. القدم النسوية، بل أوضح خلال الندوة الصحفية التي أعقبت أنا عمرك فوز شفتها؟ الأطلس على فريق أو منتخب جنوب أفريقيا هذا بهدفين القصر لهدف البلدي. وبلوغهن نصف النهائي. الناس، وراه كاين حتى الالعاب هنا. هو كده باغا تزيد تجي تنوقفو نصايبو لها. حنا قربنا نوقفو. البحر فيه التسخسيخ، ولكن ماشي مشكل باش نبدلو الجو على قبل الوليدات. دابا الزوار. شو شي ناس هنا كارين هاد ال bungalow، دايرين هاد اللعيبات لوليداتهم. حنا نازلين هنا في النزله ديال بوزنيقه. عرفتي البحر الماء ديالو كيبان زوين من هنا. انا راه سخفت مع هزه بنتي وكنصور، سخفت. حنا وصلنا وجلسنا، ولكن باقي كيصايبوا la tente باش نحطوا فيها الصيكان. هو جنيد كيلعب. هذه دابا راه 6:30، حنا صافي كملنا التبحيره ديالنا، يلا نمشيو ان شاء الله نوصلوا مع ديك 8. عرفتوا البنات اليوم تبرونزيت، شديت اللون اللي ما شديتوش في الصيف كامل. دابا راجعين بحالنا إن شاء جيب هذاك الله. ديال شنو يقولوا ليه؟ البحر كان عامر صراحه، الماء زوين ديال بوزنيق. واحد الرسوم راه قلال. المحمدية وكنا كان واحد البار سميتها حسن، هذيك البلاصة لويزية. عاد زيدي. هذه la gare ديال المحمدية هنايا.